عاوز اقول لكم اكتر حاجة تنجح الاخوات المكرسات في الخدمة محبتهم لبعض. كل ما تحبوا بعض اكتر كل ما هتنجحوا في الخدمة، هتتعزوا بالخدمة وهتثمروا في الخدمة وهتقدموا قدوة طيبة. اقول لكم اختباراتنا طبعا مع بناتنا كل ما يحبوا بعض ويحرصوا عن الشلالية، كل 2 3 يتجمعوا مع بعض يبقى ليهم منهج لوحدهم بنسميها الشلالية في الخدمة. ما يكونش فينا شلالية، نحب بعض، نحافظ على الندور، الطهارة، الفقر، الحياة البسيطة، الطاعة لأبونا المرشد الروحي ولأبونا الأسري، الالتزام في الخدمة، لأن إحنا مدعوين للخدمة. الخدمة بذل وعطاء، كل ما نبذل كل ما نحن نتعزى بالخدمة وكل ما الناس اللي حوالينا يحبونا ونحبهم. عشان كده البذل والخدمة الأمينة والالتزام. طبعا احنا أبونا الأسر بيوزع علينا الخدمة، لكن مش هيبقى كل يوم عملتوا إيه وطلبتوا إيه، لازم احنا يكون عندنا روح الالتزام. طبعا احنا جينا بإرادتنا، لكن جينا لكي ما نحمل صليب بإرادتنا. فاحنا واحنا كنا بنات في البيت كنا حرين نخرج ندخل نلبس، لكن دلوقتي احنا ملتزمين بنظام ما نخرجش غير بإذن الأسر، ما نتأخرش عن مواعيد الدار، بنلتزم بالمنهج الروحي اليومي، المزامير، التسبحة، القداسات، الصلوات، ويبقى فيه احنا بنتخلى عن الحرية الشخصية لكي ما نفرح بقيود الإنجيل. بنسميها بنتخلى عن الحرية الشخصية لكي ما نتعزى بقيود ايه؟ الإنجيل. يعني احنا الأول كنا أحرار، دخلنا دلوقتي في القيود، ما نخرجش، ما نلبسش لبس معين، نقوم بخدمة. فاحنا قابلنا القيود دي بفرح، بنسميها قيود الإنجيل. فاحنا اتخلينا عن الراحة الحرية بتاعتنا من أجل التمتع بقيود ايه؟ الإنجيل. المحبة، الالتزام بالندور، بنظام البيت، الفرح في قيود الإنجيل. ربنا يبارككم ويكون معاكم، وربنا يبارك في خدمة سيادة المدنيان، بيحبكم محبة كبيرة وتكونوا معاونين ليه. طبعا طاعة الأب الأسر ضرورية جدا لسلامكم ولفرحكم بالخدمة. ربنا يبارككم ويكون معاكم ونسمع عنكم كل خير. امين. احنا نشكر سيدنا نيابتك كثيرا جدا، اولا على قيادتك الحكيمه للكنيسه. كل الناس بتقول يعني حكمه عظيمه جدا وبهدوء، ونشكر نيابتك انه حققت لينا حاجات في المنطقه عندنا ما كناش نحلم بيها. رسالة الاباء الكهنه والجدد دي كنا بنحضرها بقالنا سنين طويله. المكرسات دول بقى فيهم منهم 30 سنه و20 سنه. فاحنا نشكر نيابتك على تعبك ومجهودك وجاي بدري ويعني من اجل الكنيسه كلها، وربنا يعوض نيابتك كثير. امين.